اخيرا وصلت مطعم ابن الشام. يا بدي اكل والله جعت يا الله، وينهم؟ ما في حدا. اهلا وسهلا استاذ، شو فينا نخدمك؟ اهلا وسهلا فيك. بدي اكل. تفضل، اهلا وسهلا فيك، امرني. استاذ. استاذ ايه؟ تفضل تفضل. ايه معلم، جيب لي نص فرخة شوايه وزائد بروستد زائد شوايه. يا سلام يا سلام. لا دق يا اخي، لك ليش ما دقيت له؟ الو، كيفك كاني؟ تعال تعال، انا عند مطعم ابن الشام. ايه صايرة معي مشكلة، تعال تعال بسرعة. اللي خير، شو صار معك؟ منيح اللي اجيت اخي، اجيت والله جابك. عود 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 عود، لك عود، لك هلا بحكي لك شو صار معي. عود عود عود، انا رايح على التواليت دقيقة واحدة وجاي. ها لا تروح، اوعى تحرك. شو ايه اللي صاير معه مشكلة؟ يا لطيف، لمين كل الاكل طالبه؟ اهلا وسهلا استاذ، تمام الاكل كله؟ الله يسعدك. الله يخليك، تمام كله ان شاء الله. شو هو؟ اطلب الشيك. بس انا ما اكلت. عفوا؟ ليش لا تطلب شيك؟ انا ما اكلت. هذا شو هذا استاذ؟ والله ما اكلت. عندك مشكلة بالدفع يعني؟ خايف مثلا ما معك مصاري ولا؟ وليه على اخت القصة؟ هذا اخي اكل وهرب، ورطني بالدفع. معلم من الاخر والله انا ما عامل حسابي بالمصاري. عفوا؟ ما عامل حسابي بالمصاري. اخذني استاذ؟ لك والله يا استاذ انا ما دخلني.